بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة دايما يا رب. ده يعتبر يعني الفيديو ده كمالة للفيديو اللي قبل كده. انا وريت لكم شوية معلومات وحاجات عن الخياطة وتسريع الوقت وتوفير الوقت والمجهود، وطريقة المصانع في تعشيق القصات ببعضها اللي هو طريقة الايد والرجل. تمام. الفيديو النهاردة بقى بوريكم اللي انا بقية القماش اللي انا وريته لكم انا بعمله ازاي على الكتان. والكتان زي ما انتم شايفين كده، انا بعد ما غسلته لقيته كش وأثر معايا. وزي ما انتم شايفين كده القماشة بتفرق عن القماشة الكريب التانية. تمام. احنا عندنا هنا مترين هنعمله شميز طويل شوية يلبس حدود 80 كيلو، والمقاسات اهي موجودة عندنا، بس المقاسات دي يا جماعة على الربع. تمام. احنا هنا حددنا الطول، والطول اللي هو العلامة دي اللي هتبقى عندها الكتف، وهنخلي زي ما انتوا شايفين الديل بتاع الشميز هو الطرف بتاع القماش. طبعا الكتان زي ما انتوا عارفين انا هي جايباها اساس ان هو مترين، بس بعد ما اتغسل بقى اقل من مترين في الطول، والعرض بقى ايه زي ما هو. تمام. احنا هنا بناخد نص عرض الكتف، وطبعا بيبقى زيادة 3 سنتي اللي هما بتوع المرض. تمام. بننزل من نص عرض الكتف 3 سنتي من اخره، وبعد كده بننزل حردة الجيرو وبناخد 8 سنتي بتوع حردة الرقبة، وبننزل من ال8 سنتي على ال3 سنتي بتوع ميل الكتف، وبناخد 8 سنتي اللي هي حردة الرقبة الأمامية، هي 8 في 8. وبناخد ربع دوران الصدر زائد 3 سنتي بتوع المرد. وحرة الجيرو كنت انا عاملاها 22 سنتي، وبناخد خط عمودي كده وعشان نعمل الدوران بتاع حرة الجيرو. معلش عشان صوتي برضك لسه اثار البرد عندي، فاعذروني بقى. طبعا انا عامله الامام لوحده والخلف لوحده، فانا بعمل التعديلات بتاعه الامام مع اول باول كده، ما عدا خط الكتف من فوق. تمام. يعني حرده الجيرو انا مغوطاها لجوه. بننزل هنا بعد كده طول طول الوسط 40 سنتي، بناخد علامه، وبعد كده ننزل 18 سنتي طول الارداف، وناخد المقاسات بتاعتنا اللي هو ربع دوران الوسط وده ربع دوران الارداف، وبوصل الثلاث نقط ببعض لحد الأرداف، وبعد كده بنزل من الأرداف لتحت مع توسيع 2 سنتي أو 3 سنتي للديل من تحت، واخد مسافات الخياطة اللي هي ال4 سنتي، عشان بعد كده ارسم كأني هقص. بس قبل ما اقص لازم اقيس المسافة اللي باقية من الناحية المقفولة، هي هتقضي الخلف ولا لا. فانا اعمل مقاساتي عشان القماش ما يأثرش معايا زي ما عمل في الشميز اللي هو بعد ده، اللي هو الرصاص اللي انا برضو كوريهولكم في الفيديو ده أثر معايا ازاي. تمام. انا بقص كده الامام وافصله عن بقية القماش عشان استعمله كباترون للخلف. ولازم ابقى حريصة وانا بحط القماش اللي هو كباترون اللي هو الامام على باقي القماش، عشان الكتان بيبقى مكلكع وبيبقى فيه حتت متنيات والكلام ده، فلازم كمان اطلع الهواء منه عشان اظبط كمان خروج ال3 سنتي بتوع المرد من الامام لما احطه على الخلف. طبعا انا حطيته كده وظبطته وزحزحت اخره قد ايه، وقست المسافة الباقية من تحت منه هتقضي الكمام ولا لا. فالحمد لله ان هو ايه هيقضي الكمام. اجي هكمل ظبطته كده، ولو هو لسه في مسافة من الجناب ازحزحه لفوق شوية، واظبط القص عشان لما اجي اقص يبقى خلاص. القص ملهوش علاج يا جماعة لو انت مش واخدة بالك من الشغل اللي انت بتعمليه. خلاص كده هبتدي اقصه من بعد ما ظبطت ووضع الامام على الخلف، اقصه وافصله واشوف باقي الكمام للشميز. الشميز ده بسيط جدا يا جماعة. كان الناس اللي هي ايه يعني واخدة على الخياطة وكده، وشكله لما بيجي يتلبس بسيط بس جميل جدا. وفي حاجات فنية كده زائد اللي انا هعمل في الشميز ده والشميز السادة التاني الرصاصي، طريقة المرد القلاب اللي هو بيبقى الخياطة البارزة اللي من بره، فانا هعملها في الفيديو ده. هو يعني لازم يبقى كل فيديو حتى لو انا بعمل شميز كذا مرة، بس اكيد كل شميز بيبقى فيه حتة كده فنية غير اي شميز اللي قبله. كده قصيناهم الاتنين وعملنا الفرد بتاعهم بتاع المرد. نيجي بقى للباقية دي اللي هي تقضي ايه
الكمام، لانها الكمام دي في حدود 50 سنتي، فاحنا هنطبقها في الحتة الطويلة دي. لما نطبق ده على ده هتبقى فيه الزاوية عند ترمبة الكم هي اللي طويلة شوية، زائد ان هو في اسور هنعملها بتاع 5 سنتي، فهيبقى بالمظبوط الطول اللي احنا عايزينه. اهو زي ما انتوا شايفين بعد ما تنينا القماش، العرض اللي احنا عايزينه بقت عند ترمبة الكم من فوق هتبقى عالية شوية، يعني هتبقى هناخدها بزاوية. هصفي الاول برسل القماش اهو عشان اعدلهولكوا على الناحية اللي هي الاقصر اهي، عشان تشوفوها. هناخد الحتة اللي فوق دي هنعلي منها القطعة بتاعت الترومبة، فهيبقى هيدينا 55 سنتي الطول، طول الكم اللي احنا عايزينه. زي ما انتوا شايفين كده انا بقص من بعد القطعة اللي هي الصغيرة دي كده. ليه؟ عشان استفيد بيها، لان كده كده احنا بنعمل ترمبة الكم بتبقى من تحت كده، انا بقصها كده حرف الاس بيبقى اقل شوية زي ما انتوا شايفين كده اهو. هسويها شوية لقيتها هي كمان وافية. اقص اسوي الكم كده من على الطرف واخده من الجنب كده شوية اهو، عشان هو يكون مش ميز عادي، يعني دوبك كسرتين بساط كده فيه بس. وطبعا هنطلع الاسوره واللياقه من التناديش الصغيره اللي هي بتطلع ايه من حوالين الشميز. لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. دلوقتي بقى انا بجيب القماشه التانية واوريكم بقى التعديل، لان القماشه دي اثرت معايا بعد ما قصيت الامام. اثر معايا في الطول بتاع الجزء الخلف، فعملت فيه حركة كده هوريها لكم، يعني حاجة بسيطة كده. وانا بخيط الشميز العسلي ده هوريكم ازاي عرفنا ندبر التقصير اللي في القماش. تمام، نظبط كده الشميز اللي فوق اللي هو الكباترون على القماش اللي تحت، واطلع الهواء واظبطه كده، وابتدي اقصه بنفس الدوران بتاع ده. احنا اخدنا بتاع 10 15 سنتي زي ما انت عايزة من الجرف العسلي، لربما تكونوا ما عدت عليكم او عليا وما قصناهاش قدامكم، فبتزيد من الجنب عن الامام بتاع 10 15 سنتي او زي ما انت عايزة. تمام. عايزه اقول لكم بس ايه، انا بشكر، يعني عايزه كلمتين كده اقولهم للمتابعين بتوعي. انا بشكركم جدا سواء من مصريين او غير المصريين اللي ببعتوا لي كومنتات، وانا برد على كل الكومنتات اللي انا بتجيلي سواء والله ايجابيه او سلبيه. انا بشكرهم على الكلام الحلو، وبشكر اللي بينتقدوني على برضك بيعرفوني ان انا اغير إيه اللي موجود مضايقهم في شرحي، وبرضك بعدله. بشكركم جدا كلكم على الكومنتات بتاعتكم، ان انتوا بتدخلوا القناة حتى لو انتوا مش مشتركين عندي، بتدخلوا وتتفرجوا وتقولوا كمان تعليق. فانا بشكركم جدا على كلامكم الكويس اللي انتوا بتقولوه على الشرح. تمام. وفي ناس مش مصريين فبيكون اللغة بتاعتهم مختلفة عننا، فببعت لهم برد عليهم والله لو كلمة أنا مش فاهماها إن هو يعني إيه عشان أفسرها لها وأشرحها لها. وناس طلبت مني القصة بتاعت العباية أو الفستان الترند اللي هو بزونت اللي هو من الرب، فقالوا لي ان احنا عايزين يعني تشرحوا لنا زيادة او تورينا بالظبط، عشان واحدة بعتت لي تعليق يعني بتقول ان انا تهت في القصة، او تهت في الخياطة بتاعت المربع، الصدر المربع اللي قدام. فانا جات لي قماشة برضك زيها بالظبط، وهعملها لكم تاني بتوضيح اكتر وباستفسارات اكتر. تمام. يا رب كده ان شاء الله يكبر بخاطركم كده جبرا يتعجب لهم من في الارض ومن في السماء، زي ما انتوا بتجبروا بخاطري وبخاطر اللي زي. تمام. انا هنا بقى بصوا بقى التقصير اللي انا بحط الخلف الشميز العسل على بقية القماش، لقيتها مقصرة، لو هي جت وزحزحتها لتحت مش هيبقى في كمام، فاضطريت ان انا اعمل لها ايه قصة كده بصفرة. شوفوا بقى هنا في الخياطة المرد القلاب انا بعمله كده خالص. طبعا المرد القلاب ده بيبقى حلو في القماش اللي وش وظهر زي بعض، نفس اللون يا جماعة،
زي القمصان الرجالي كده، ممكن تبقى الشفتين اللي انا هعملهم بيتعملوا في القمصان الرجالي عشان وش وظهر زي بعض. فانا بتني كده بدي شيمة الاول. المفروض انا كنت بعمله في الشميزات الكريب اللي انت شفتها قبل كده، بتنيها كده وتبقى دي الخلف. لا، هي دي بتبقى انا بتنيه على القدام، بتنيه على الوش. وفي ناس بتسيب على فكرة، بتستغل الشراشيب بتاعة البورسون ده، وتخيط جنب منه بسنتي وتسيبه هو مشرشب كده، بيدي شكل حلو برضك. لكن انا كده بدي شيمة واجي بقى على الوش، انا كده بخيط على الوش واكففه كده من بره، وادوس على مسافة ربع سنتي كده او 2 ملي، واخيط بيدي شكل حلو. وبيبقى الخياطة من بره مش محتاجة لا اوفر ولا مش محتاجة حاجة خالص. اهو بصوا زي ما انتوا شايفين كده. ولو لقيت الشراشيب دي عالية قوي زي ما هتلاقوني كده، هتروح انا ايه قصاها، عشان انا بتني التانية الصغيرة بتاع 2 ملي زي ما قلتلكوا. فلو هتبقى مكلكعة من جوه الشراشيب دي، تمام. فانا هقص جزء على قد ما اقدر كده، وبعد كده هون ايه هبتدي اخيط تاني. وهنا في المراضي ده شايفين الخياطة جاية لا ملوحة ولا فيها شدة ولا أي حاجة. بصي بتظبطي كده بالراحة صبعك وبيديك الاتنين كده، تروحي ايه على الهوا كده تانياه. ولو اتلوح معاكي بترجعي تفك تاني عشان تظبطيه. ده هو بصي هيبقى الشكل كده الاتنين على بعض، هيبقى بالمنظر ده كده اهو. اروح انا في ناس بتسيب الشراشيب دي زي ما هي، انا هتنيها بس كده اهي. هتنيها واعمل المردين زي بعض، زي ما انتوا ايه شفتوا في المرد الاولاني، هتشوفوا في المرد التاني ده كده. ايديكي عليها عامل كبير ان انت تظبطي خياطتك وانت ماشيه. ايديكي وصوابعك كده بصي بتظبطي، وتبقى زي المسطره معاكي كده. بعد ما خلصنا مرد بنعمل الحاجات الاساسيه بقى، اللي احنا نجيب الكتف على الكتف ونخيطه ونعمله اوفر عشان نركب ايه الكمام. بس هنا بقى في المرد اللي هنا اللي بتعمليه على الوش المرد، لازم برضو تعملي نفس الاتجاه مية القماشة في الظهر. هتعمليها نفس اللي هي، يعني لو كنت عاملاها على الوش هتعملي الظهر على الوش، على الظهر هتعملي برضو نفس الاتجاه، عشان ما يكونش فيه درجة فاتحة ودرجة غامقة وكده. تمام. انا هنا خيطت الفرد على خط الكتف، وزي ما انتوا شايفين كده جت مظبوطة اهي. عشان احنا بنزود 2 سنتي على طول حردة الجيرو، عشان نعمل وسع الكم اللي هو من عندي اكبر حتة في الدراع. بنخيط الكم اهو، بنريح من عند الترومبة شوية، وبنبتدي نشد الطبقة اللي فوق لحد ما تيجي على الاخر اهو مظبوطة زي ما انتوا شايفين كده. تمام. اجي بقى اعمل ايه كده بقى، هنقفل الجناب من اول الكم. هنجيب الخياطة بتاعة الباط على الخياطة الطرف التاني، وهنسيب بتاع 10 سنتي من اول الكم فوق، ونبتدي نخيط اهي. طبعا انا مش عاملة هنا بالطباشير خياطة، بس بالعين كده انا شايفة المسافة ايه من الممارسة. واجي كده من عند الوسط برضو بديها التقسيمة بتاعتها العادية اللي هي ماشية مع الجسم، واخيط الجناب لحد الاخر تحت. طبعا مفيهوش فتحة ولا اي حاجة من الجناب عشان في دوران. وفي ناس برضو بتعمل فتحة مع الدوران عادي يعني، بس هي مش طالبة. انا هنا بقى قفلت اسورة عادية طبعا، عملتها قدامكم قبل كده كذا مرة. بديها كده خياطة بس عشان اثبت الاطراف المفتوحة، واديها الشيمة من على الاطراف الناحية التانية كده. طبعا الكتان ده مش محتاج برضو ايه فازلين. وكمان انا متخنه مديه زيادات من جوه في الاسوره. اجي بقى كده احط عليها وتني تانية جوه تانية كده زي ما انتوا شايفين اهي على الظهر كده، واجي اخيط. طبعا بتبقى الكم اوسع من الاسوره، فبديها كام كسره كده في النص لحد ما تيجي، وانا ماشية كده بكسرة ورا كسرة لحد ما يبقى فيه لازم 2 سنتي كده في الطرف، عشان هتنيهم برضو تانية جوه تانية عكس بعض اهي. برضو جايبينها بصي اهي التانية دي كده بتنيها وردها تاني. هتني اول تانية وبعد كده التانية الصغيرة اردها للعكس واخيطها كده. بس انا سرعت لكم في الكم ده عشان انا بطأت في الكم الاولاني.
تمام. ربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم ان شاء الله. هنا بقى بعمل ايه؟ بقيس الدوران بتاع حردة الرقبة. بشوفها كده واجيب حتة قماشة واروح عاملاها ايه، نص الياقة، بزود سنتي او 2 سنتي بس عشان مسافة الخياطة، واطبقها واعملها. وانا برضك عملتها قدامكم كذا مرة اهي، برضك هسرع لكم وانتوا برضك ايه بطئوا الفيديو وشوفوا ايه الخطوات. اللي انا بعلي 2 سنتي من عند الطرف المفتوح لفوق وانزل على ما فيش، وبعد كده برفع تاني 3 سنتي عشان الحتة اللي بارزة برا اللي هي فوق المردة على طول. وبقيت الياقة زي ما انتوا عارفين كده بتتعمل ازاي، واقصها عشان اخيطها في حردة الشميز. طبعا وانا بقصها لازم تشوفوا الدوران بتاع اللي فوق الياقة من فوق بيبقى فيها دوران بسيط كده، عشان لما تيجي تاني تبقى مريحة على الرقبة. تمام اهو. الجزء اللي انا بقصه ده جاي ده كده بدوران اهو، بس بسيط على ما فيش. اجي اشق بقى بعد ما اخيطها، اشق كده اكون قلباها واروح مديها شيمة زي ما انتوا شايفين كده. تمام. هي بسيطة وحلوة، وبس ايه اهم حاجة فيها المقاسات، عشان بعد ما تشطبي وتخيطي كده وتيجي تخيطي تخيطيها في الرقبة هتلاقيها زايدة، فهتضطري تفك عشان لازم من ناحيتين تشوفي. لو هي زيادة 3 سنتي هتاخدوا من كل طرف 1.5 سنتي. ولو كانت قصيرة يبقى كده برضك راحت عليكي، هتعملي من جديد. وافرض القماش كان قليل هتعملي ايه؟ فلازم تبقي حريصة في اي وانت بتشتغلي، وتبقي متنبهة لكل حاجة خطوة بتعمليها. كده بحط النص على النص كده، نص اللي هي على نص حردة الرقبة الخلفية، وبعد كده بخيطهم الاتنين مع بعض. هنا بقى خلصنا يعتبر الشميز اللي هو العسلي. هنا بقى الجزء ده اللي انا بوريه لكم، اللي انا قصيته الاتنين في وقت واحد. اجي بقى هنا السفرة اللي انا عملتها اخيطها واديها شيمة. بعد ما اعمله اوفر اديها شيمة كده، بتدي شكل حلو من ورا، منها شكل ومنها برضك ايه ان احنا القماش كان قصر معانا، ونعمل حيلة من الحيل اللي هي ايه اكنها اصلا ما يدلش ان هي القماش مقصر معانا. في ناس بتعمل السفرة اللي من ورا دي من غير ما يكون القماش مقصر معاها ولا حاجة، وكمان بتزود كسرة او كلونة صغيرة زي القمصان الرجالي كده بتعملها من ورا، وتبقى برضك بتدي شكل حلو. انا هنا بعد ما عملتها اوفر بديها كده شيمة بسيطة، وايه بتدي شكل جمالي برضك للسفرة. وبعد كده هو برضك المرد هعمله زي المرد التاني، برضك اللي هو القلاب اللي هو بيبقى الخياطة بارزة من ورا، والخطوات التانية زي الخطوات اللي ايه زي الشميز اللي انا عملته. كده يعتبر احنا الفيديو بتاعنا قرب يخلص. ويا ريت ما تنسوناش بدعوة حلوة، ويا رب يكون شرحي وافي ليكوا وان شرحي ماشي مع الصورة. ولو حد عنده اي استفسار يا ريت يكتب لي في التعليقات زي ما أنا متعودة منكم في تعليقاتكم، وبرد على اي سؤال انتوا بتبعتوه. انا هنا بعمل لكم خطوة بسيطة بس ايه في المرد عشان يبقى ايه تشوفوا شكله ايه بعد ما يخلص، برضك على اللون ده بيفرق الالوان برضك الشكل فيها حلو ولا لا. وفي اخر الفيديو هوريكم انا عامله 4 شميزات كده، هوريهولكم على مانيكانات كل واحد الاتنين الكريب والاتنين الكتان برضك هيبقى شكلهم حلو. بس هتلاقي الكريب الشميزات الكريب بتبقى طويله شويه لان القماش مش مقصر معايا، فده انا عاملاه بالظبط يعني الطول اللي هي عايزاه كنت شامله منه الخياطه، لكن التاني المقاس اللي عايزاه خارج بره مسافات الخياطه. اهو كده بصوا المرد اهو هيبقى الاتنين كده بنفس الوضع ده كده. تمام اهو. انا ان شاء الله هجيب لكم في الاخر الفيديو الصور اللي انتوا هتشوفوها في الشميزات اهو كده. الشميزات ايه رايكم؟ ال4 شميزات مره واحده اهو، ادي العسلي والمشجرين والرصاصي، وادي المرد اهو باين فيها والقصه هي اللي هي في الظهر بتاعه الشميز الرصاصي. الاشكال كلهم واحده، بس بصراحه في اللبس جميل جدا وطوله حلو جدا، ينفع على منطلون ضيق او على منطلون واسع يبقى كويس، ممكن يتفتح برضك يبقى زي بلورو كده. وادي المشجر اهو برضك اهو ده جميل جدا كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم والشغل بتاعي عجبكم، ويا رب يكون شرحي وافي، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوناش بدعوة حلوة بصراحة الحال ان شاء الله لنا ولأمة محمد بإذن الله.